هبط ال sachet مزال. شوف ترى او التيكيات ركبتوهم ça y est، ال porte-gâteau ركبتوها. حموه حموديه او حمودي. حموديه حمودي الله يرضى عليك، اجبد لي حبه من هذه coupe-glace برك، حبه برك من هي ما تروح كلش، نروح من هي بعد نجي لهنا. ما نروح من هي ونجي لهنا، خلينا تروح من هي ونجي لهنا. روح ريق لنا الحالة، تيكيات راكبينك وليخ. هاني جاي لها، هاني جاي. يا بسم الله يا رب. روح روح معاه، روح معاه صابر، خليني نفات عند نجيب. نجيب الزيت وريفيس هذا منا، خالي فارس. اروح لي شو تجيب لي marqueur، روح بداو لنا منها. اروح بداو لنا بالزرده هذه. هاكا حط تورنيفيس خبي تحت خبي. يا بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. كثروا لنا خاوتنا ال partage وكثروا لنا les commentaires. كي العادة والعوايد، كل ما يكون جديد لازم ما نبخلكمش غير جديد. حمودي روح نشوف نبداو بالاسوام خويا العزيز. الله يبارك، شوف فارس porte-serviettes تهبل، الله يبارك، روعه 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 روعه. الله يبارك الله يبارك الله يبارك، كلش يهبل اليوم، كلش يهبل يهبل يهبل. عمي يوسف ناس بسكره، تحياتنا تحياتنا العزيز الغالي. الله يبارك، شوفوا الاناقة وشوفوا la finition وشوفوا الله يبارك الجمال، وشوفوا الله يبارك les motifs، وشوفوا الله يبارك الاحجام. الله يبارك خاوتنا، هذه راهي série كامل كيما نقولوا شكل فريد، كاينه كيما غير الاشكال الاحجام برك تختلف، كاين كيما نقولها في ال ovale، كاين في المستطيل، وكاين في الدائري، شكل دائري هكذا. نتوما كثروا لنا ال partage خاوتنا وكثروا لنا les commentaires، حنا دوك نعطيكم السعر وخليونا نروحوا نروحوا. الله يفرقنا قال شوفوا بلا ذنوب، الله يفرقنا بلا ذنوب. من اللي قلت لنا الحالة طرحتوا لنا كلش مسقمه منظمة. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتي العزاز كثروا لنا ال partage les commentaires. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. حمودي الكرتون هذاك الكبير هذاك شوف فيه، تلقى فيه هذا المستطيل الصغير وتلقى فيه الدائري، خاطرش ما كفتناش طرحك على بالك به، خاطرش الطابله هذيك غدوه نديروا فيها تاع الدبش هذيك خلاص لنا كون نديروها دبشه بربي ان شاء الله، غدوه نزرعوها دبشه دوبو. شكرا. انا مازلت ثاني جاية، مازلت شعل الضوء، شعل شعل لنا الضوء، مروحة مفتاح وراهم السوق مني خلاص سكرتوها. مريقل هيا مريقل. الله اكبر الحق، الله اكبر الحق خاوتنا. بسم الله نبداو لكم منا ونجيو خاوتي. porte-serviettes 22 22000 porte-serviettes، الشكل هذا الموديل هذا 80000 80. porte-gâteau الله يبارك روعه. خاوتنا ال porte-gâteau اللي ما كانش منها ال quantité، ال porte-gâteau الوحيدة اللي ما عندهاش منها ال quantité، كاينه غير كريطينه فريدة فيها يقيله 9 حبات. 250000 روح marquez 250. الله يبارك. الاحجام الكبار خاوتنا في البلاطو، عندنا هذا الشكل الدائري راهو حجم كبير، وعندنا في هذا المستطيل راهو حجم كبير، وعندنا في ال ovale حجم كبير. باه يكون live خفيف ظريف خاوتنا. هذو الحجم الكبير خلاص، هذا راهو حجم كبير، السعر تاعو 180000 180. الحجم الصغير خاوتنا راهو كاين ماشي حجم صغير، راهو حجم متوسط خاوتي هكذا باه نكونوا كما نقولوا واضحين. هذا راهو في الحجم المتوسط، السعر تاعو 160000. كاين في المستطيل وكاين في ال ovale. هاي الله يبارك. normalement الصورة راهي واضحة خاوتنا، شوفوا ترى خاوتي الصورة واضحة ولا مش واضحة؟ شوفوا الله يبارك خاوتي. غدا ان شاء الله راكم تلقاو في الطابله تاع برا تاع ال solde هذيك ثم فين نديروا لها الداي دايري. نجيوكم دوكا لهنا بسم الله ما شاء الله. l'aquarium خاوتنا كما وعدناكم، قلنا لكم باللي غدا على اليوم ان شاء الله راه يجي، هي جات بصح الله غالب خاوتنا راكم على بالكم اللي جا اليوم راه شاف الغاشي. الفوضى اللي صرات لنا هنا تو المحل راهو غاشي بسم الله ما شاء الله مش هو normal. المهم خاوتي l'aquarium راهي متوفرة، السعر تاعها 60000 على بعضها. الالوان كما راكم تشوفوا راهي فيها الالوان بزاف هكذا. ال quantité راهي كاينه خاوتي، فرغناها وبعنا منها اللي بقات انا طرحناها وهذا ما كان. نروحوا لكم دوكا لهنا. شعل الضوء بلال، شعل بلال بلال، شعل لنا الضوء الرحمة على والديك. شعل شعل باب عزيزي، شعل منا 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 منا. سامحونا خاوتي دخلناكم هنا شوية ظلمه. نجيوكم دوكا لهنا للزجاج خاوتي واش توفر جديد. هنا ال côté هذا كامل راه côté جديد خاوتي، هنا كلش راهو جديد. الله يبارك. بوزيد خلي لي porte-gâteau صباح نجي نديها. يا اختي كريمه، يا اخي كريم اللي راهم يسمعوا فيا، يرحم الله والديكم، رانا ديما نقولوا ونعاودوا باللي رانا ما نقدروا نخليو حتى واحد. خاوتنا راهم يلحقونا رسائل بزاف خاوتي، وراهم يعيطونا بزاف، وراهم زبائن الكل من بعيد ومن قريب، وكل يقول لك خلينا خلينا خلينا. رانا ما نقدروا نخليو حتى لواحد، صدقوني يا خاوتي. كون نولي نسمع للهضره هذه تاع خليني، والله يا غدوه ما نفتح الحانوت، نخبي كلش ونقعد مسكر الحانوت. يا خاوتي العزاز، اللي يجي الصباح يدي مرحبا به، اللي يلحق الاول راهو يدي، اللي ما يلحقش راهو طفرت فيه. الفرصة اخرى، كيما les porte-gâteaux هذوك راهم يتعاودوا يتوفروا، كيما نقولوا راهم عطاونا كريطينا كريطينا، غدا ان شاء الله راهو كاين، غير غدوه راهو كاين، غير غدوتين راهو كاين. هكذا كل واحد يدي مكتوب، ويعطيك الصحة العزيز الغالي. المهم نجيكم لهنا خاوتي، الكاس هذا جبنا لكم كاس بسم الله ما شاء الله روعه، تاع زواوله، 6 ب 28000، اللي يدي 12 ب 55. حمودي، 6 ب 28، اللي يدي 12 ب 55000. هكذا هاو كاس الله يبارك، مقدر بهيون الله يبارك روعه. هذا الكاس خاوتي راهو كاينه منو la quantité بسم الله ما شاء الله. عاودنا وفرنا لكم الكاس هذا تاع 6 ب 35000. هذا الكاس راكم تعرفوا، رانا ديما نجيبوا منه الله يبارك، 6 ب 35. جبنا لكم coupe-glace بسم الله ما شاء الله، هاي كي دايرة خاوتنا، 6 ب 55000. الغرفيه ثاني خاوتنا، هذه تاع غرفيه، تاع حليب، تاع tisane، تاع امورات، 6 ب 55. رانا عاودنا وفرنا لكم، راهي كاينه la quantité. جبنا لكم الطاس هذا بسومه جديده، بعناه ب 20000 ومازال عندنا في الحانوت اللي من هي راهو ب 20000. اليوم راهو سعر جديد خاوتي، حنا راكم على بالكم كل ما ينقصونا نقصوا لكم. راني قادر نطرحوا من هي ونديروا مع خوه ونبيعوا ب 20000. هذا راهو في الحجم الكبير العملاق، هذا راهو طاس خاوتنا في الحجم الكبير خلاص. هذا راهو تاع اللبن بسم الله ما شاء الله، تاع اللبن حجم كبير هكذا. هذا راهو ب 15000، راهو سعر جديد خاوتي، راهو حاولنا فيه كما نقولوا نقصنا فيه. ال coupe-glace 55 مركي لي اسود تشوف. وجبنا لكم كاس تاع التاي خاوتنا، هذا ها الله يبارك كي داير بسم الله ما شاء الله روعه. هذا اللي يدبروا غير les sous-tasses تاعو ويخرج الله يبارك كما نقولوا service تاع تاي روعه. السعر تاعو 30 في 6 هكذا. قلت لك المراة اللي راحت لها بنتها لقاتها ولا مازال؟ لقاتها لقاتها لقاتها، الاخت كريمة لقاتها. وجبنا لكم الطبسي هذا خاوتي اللي بعناه الخطرة اللي فاتت مع la série تاع 4 pièces ب 80، كما نقولوها افضل المولاه، كما نقولوها افضل غير هذا الشكل هذا تاع deuxième plat. هذا راه ب 20، راهو كاين وكاينه la quantité منه خاوتنا. هذا واش طرحنا لكم دوكا، كما نقولها واش الحق جديد. غدا ان شاء الله bien sûr راهي فيها جديد وفيها جديد بقوة ان شاء الله. كما تعرفوا تحطيم الاسعار يوميا جديد، يوميا arrivage جديده، هكذا رانا نجيب لكم كل يوم جديد. مرحبا بكم خاوتي، اللي وصل عنده الفيديو هذا يدير له j'aime ويخلي لنا تعليق زين. وين طرحتوا لنا الرمكه؟ هذا واش بقى منها الرمكه خاوتنا، الشيء اللي تبقى راه نطرحوه خاوتي. 6 ب 55 الف، هذه 6 ب 35، هذو 3 ب 40. القصبة خاوتي تاع 10000 راهي كاينه من راه عادوا طرحوا لكم كلش خاوتي بسم الله ما شاء الله. النحاس خاوتنا الشيء اللي تبقى هذا اللي راكم تشوفوا فيه، وصلت على النبي الحبيب هكذا. غدا ان شاء الله راه كاين فخار او كاين غدوه كاين بربي ان شاء الله فخار خاوتنا. مرحبا بكم، السلام عليكم.